صباح الخير المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ صحاح شويه؟ مبروك رمضان بالصحة والهنا والسلامة والنجاح للوليدات والرزق. ايوا المشاهدين ديالنا، شوفوها في بوفكران عند خواتاتي هنايا. ها واحد الدار هنا، وحده هنا، خواتاتي وحده حدا وحده. ايوا صافي المشاهدين ديالنا، شوفوا الطبيعة ها. راجل اختي عيطتي قال لي جبت لك الخرشف. تنجيب الموس نصايبو. شوف الله صوب هاد ال cheminée هذا ديال الشوا الصيف، كيوجد للصيف. واحد الكرمة هادي تتعمر بكرموس، والله الا كناكلو والله ما كتسالى على شحال. ايوا المشاهدين ديالنا، هيا كتعجبها ابو فكران بزاف، la piscine. شو الجو زوين، والله ما كانش بحال برا. شوف هذه الدار اختي رقيه، وحدها الدار حورية اختي، الله يحفظهم ويخليهم لنا، ويحفظ لهم وليداتهم ورجالهم. والله جيت نتي تصبين، شوف اش نشف. ايوا المشاهدين ديالنا، ايا ما جاتش دابا، هي عندها ال quatrième هاد العام، شوية تتصوير ما بقاتش كتصور، صافي غير قالت لي ماما ديري شي فيديو في بوفكران ونحطو لك انا. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. هادي الطريق خنيفره هادي، ومن هنا طريق ازرو حاجب. هيا الكرات باش كتلعبوا، ها العطلة جاية ان شاء الله. ايوا كي دايرين البنات مع الطياب، مع صافي عيينا، ما بقيناش درنا وعاودنا وعاودنا وعاودنا، صافي ما كلشي تسالى. شكون اللي بحالنا بعدا كلشي سالينا، صافي مبقيناش قادين على شي حاجة اخرى. شميشه غيتمنظر شوية في الربيع، الشاطئ الماء، هاد الوريدات كنهديها لكم، الوريدات ديالي كاع اللي كيتفرج فيا. شوف واحد الباب عاود اخر دخله من هنا، الدار فيها 3 د البيبان. شوفوا هاد الشجرة منورة منورة دابا ديال الرمان والحامض. سلمية حيت شوية ثبتنا هنا، حنا يومين وحنا هنايا. انا كنموت على برا. هادي طريق ازرو هاي. اسكت. النخلة هادي تعجبني بزاف، هاد النخلة صيفا المشاهدين. كنجلسو هنا شي كنفرشو هنا، نخرجو الكراسة. ايوا هانتوما بقاو معانا نوريكم فطورنا. النفيسة ديالنا دايرين لنا برماج. ايوا الله يحفظكم. يلا زادت عندنا واحد البنوته صغيرة مريم. ايوا صافي المشاهدين ديالنا. شي واحد الاحساس المشاهدين فاش تكون ساكن حدا خوك ولا اختك ولا، والله الا تشوفي هادي هنا اختي بيناتهم غير الصور. يلا البنات، انا من بعد ما خرجتكم لبرا شفتوا شوية الطبيعة، شفتوا الخضوريه. ها اختي كتصايب لنا المخمار. شوفوا المشاهدين نخ تيورخ مازيغ، كاين كوانسان مازيغ تيورخ مازيغ. راهم ثين ما شاء الله غدا راقية والخدمة تعديله شتي لا تقوى مزيان يحروري بزاف. راه هذا السنوخ ورثري لان يحروري بزاف. ايوا انتم المشاهدين ديالنا، عاود قلت لكم اختي عجنات المخمار جاري بزاف، بغيت نقرصو لها ما بغاتش، قالت كيخليني نديرو. يلا البنات، يلا اللي شاف هذا الفيديو يدير لنا like like like، الله يحفظكم. شو ما شاء الله، ها هذا دابا مع الزبدة والعسل. يا سلام يا سلام، ياك ايه؟ داكشي واعر. دابا ايه هي اللي كتمونتي دابا الفيديو وكتهضر، حيت كان الصوت وكان الصداع ديال الدراري ما قديناش نحطو، ما كاينش كاين ما تسمعوا. ايوا يلا البنات هانتوما بقاو معنا، احنا غنساليو دابا. يلا المشاهدين ديالنا، ها الفطور ديالنا ما شاء الله على لاله هبه عروسه اختي الله يحفظها. والله الا بوحدها صايبات الفطور، اختي صوبات لها المخمار، ايوا صايبات لنا الرفيسه واللحم بالبرقوق، ما الحقيقة ما صورتوش. يلا البنات، الطاجين الكفتة وهادو القنينطات معمرين بالحوت، ما خلات ما دارت لاله هبه الله يحفظها. ايوا يلا المشاهدين ديالنا هانتوما بقاو معنا. الطبلة الاخرى حطينا فيها الخبز والعصير والبيض، والمهم حطينا شوية لهيه شوية هنا. اختي قالت لك خليني انا نبدا نخوي اتاي والعصير. ما شاء الله نهار كامل وهي كتعصر في الليمون، و5 يطرو د الليمون المشاهدين. دارت ليمون عادي، ودارت عاود الليمون وال fraise. شاعلين الفورنو مع كان البرد والشتا. هاد الفيديو دابا راه شي 4 ايام. شوفوها 5 يطرو د الليمون و5 يطرو د الليمون وال fraise. والله الا بردنا قلبنا في الليمون، حيت هي اصلا عندهم في الجرده ديالهم. يلا البنات ها الحريره تا سالينا، عاد حطينا الحريره عاود حيت هي الطبق الرئيسي. ها الرفيسه ديالنا. يلا البنات ها حنا انا اللي كنصاوبها. شوفي با صوبت لنا الكاشير جا واعر واعر بزاف. والله الا التبصيل كليناه، التبصيل كبير كيبان في الكاميرا صغير، راه داك الكبير بزاف. ودرنا الحلبة اللي بغا، درنا غير في الطباصل. هادشي المشاهدين ديالنا، هادشي مورا الفطور، باقي العشاء عاود. حنا تشهينا الحقيقة الرفيسه، شي النفيسة ديال رمضان خايبة. يلا الحلبة درناها في الطباصل. والله الا المهم اللي بغا اكلها والثومه وداك الشيء، والله الا جات واعرة واعرة البنات، تبارك الله على لاله هبه من هنا حتى لبوفكران. تحياتي لهبه تسمعني. وهذا العشاء خلينا هذا من بعد. ايوا والله البنات اش كتجمع العائلة، خصنا ديما ناكلو. هذه الحلبة. يلا حنا كنديرو المرقه. شو الحاجة اللي ما كليناش بزاف هي الرفيسه، والله الا عجبتنا بزاف. ايوا يلا البنات، واخا حطينا الرفيسه ما كليناش العشاء من بعد، ما قديناش. يلا ها الحطه ديالها. ايوا ما شاء الله الشباب دابا كياكلوا، كنا مجموعين كاملين حنا الخواتات والولاد. بسلامه.